في الفيديو ده هنتكلم عن أشهر حذاء في تاريخ كرة القدم. الحذاء اللي مش بس كان ليه تأثير كبير على اللعبة، لأ كمان أصبح رمز للثقافة الرياضية. هنتناول الحذاء من حيث التصميم، الأداء، والنجاحات اللي حققها لاعبين كبار، وهنتعرف كمان على الأسباب اللي خلت الحذاء ده يتربع على عرش الأحذية الرياضية. بداية الحكاية، الحذاء اللي هنتكلم عنه هو أديداس بيبي أو أديداس بريديتور. الحذاء ده اتصنع لأول مرة في التسعينات، وكان ليه تصميم فريد من نوعه مع كعب مرتفع ومواد مبتكرة، وكان الهدف منه تحسين الأداء في الملعب، وفعلا نجح في كده. تصميم أديداس بيبي كان مختلف تماما عن أي حذاء تاني في السوق. كان فيه ألسنة بارزة على سطح الحذاء، واللي ساعدت اللاعبين في التحكم في الكورة بشكل أفضل. كمان كان خفيف جدا، وده كان بيساعد اللاعبين على الحركة السريعة. ولو اتكلمنا عن النجاحات هنقول إن الحذاء ده ارتداه عدد كبير من أساطير كرة القدم زي زين الدين زيدان، ديفيد بيكهام، ورونالدو. كل واحد منهم حقق نجاحات كبيرة وهو لابس الحذاء ده، وده زود من شعبيته بشكل كبير. الحذاء ده كمان ساهم في تحقيق بطولات كبيرة زي كأس العالم. أديداس بيبي مش بس حذاء، ده أصبح رمز للثقافة الرياضية، لدرجة إنك تلاقيه موجود في الأفلام، الإعلانات، وحتى في الشوارع. الناس مش بس بتشتريه للعب، لأ كمان كموضة. في النهاية أديداس بيبي هو أكتر من مجرد حذاء، هو جزء من تاريخ كرة القدم. تأثيره على اللعبة وعلى اللاعبين كان كبير، وده اللي خلى الناس تتذكره لحد دلوقتي.